تقول له بكام يا غالي؟ بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أحلى متابعين في الدنيا داخل مصر وخارج مصر، بنقدم لكم تقرير من سوق المحلة بمحافظة الغربية، سوق اللحم. بسم الله ما شاء الله، عجل بقر. بسم الله ما شاء الله، اول عجل اشتريه. بسم الله ما شاء الله، على 27 ونص، 27,500. بسم الله ما شاء الله. مرة ليه بس والله في والله ما بنعرف مش بعد كده خالص. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. يا معلم يعمل كام كيلو ده؟ ليه؟ اه طب 140. 140. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. البيع والشراء اهو 27,500 من سوق المحلة، بيع وشراء. بسم الله ما شاء الله. ربنا يبارك. اللي جاي اهلا بيكم في قناة اغنام ومواشي كفر الشيخ والغربية من سوق المحلة. 27,500 وهو مش راضي يبيعه. بسم الله ما شاء الله، والله كنت معاه. والله بسم الله ما نفسي شاء الله. عجل مزفلط، عجل لحم. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله، ما شاء الله. لسه بيتفاوض اهو. بسم الله ما شاء الله. والله وكيل عجلك خدته وزيادة 500. لا ضيط. ما شاء الله على 28,000 دلوقتي. بسم الله ما شاء الله. أرضية سوق المحلة. أحلى متابعين في الدنيا من داخل مصر ومن خارج مصر، قناة أغنام ومواشي كفر الشيخ والغربية. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله. تعال. بسم الله ما شاء الله. ملينا رقم تليفونك كده. هو يعمل 280 كيلو قايم، لكن لحم وعظم بس 120 140 كيلو. بسم الله ما شاء الله. ادينا رقم تليفونك كده. 010 010 637 637 16 16 829. 829. معلم معلم الشرقاوي. عبودة الشرقاوي، معلم عبود الحمول. الحمول، شارع المركز. بس ما شاء الله. الله يرزقك. اوعى. انت غدرت ولا ما غدرتش؟ عيد والله. شوف ما تعطلش حالي. والله ما شاء الله، هو 280 كيلو زي ما هو كده واقف على رجله، بس يصفي 140 130. ما شاء والله الله. عجلك غالي. بسم الله ما شاء الله، 28,000 بيع ما شاء الله. بيع. شوف الدماغ. انا عايز اشوف عيد. انت قضيت عشان يبقى طريق العمل، طريق العمل. قضيت قضيت. بسم الله ما شاء الله. بس هاوي. ما شاء الله. ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة عشان يجيلكم كل جديد. يا أحسن متابعين قناة أغنام ومواشي كفر الشيخ والغربية. ولد مسروقه. 1 و2. بسم الله ما شاء الله. اديله. وصل 28,000 وهو مش راضي يبيع برضه. بسم الله ما شاء الله، الله يرزقك. إن شاء الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من داخل سوق المحلة بمحافظة الغربية. ما شاء الله، عجل تاني. بسم الله ما شاء الله، يعمل 300 ما شاء الله، يزيد شوية. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. عجل خشن وعجل حلو ما شاء الله تبارك الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله، ما شاء الله. بكام ده يا معلم؟ 29000. 29,000. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله. 29,000 من ده، من أرضية سوق المحلة ومحافظة الغربية. ما شاء الله، بيبيعوا ويشتروا على 29,000. اه عجل يعدي 300 كيلو. بالصلاة على النبي، بالصلاة على النبي. اتفضلوا من أرضية سوق المحلة بمحافظة الغربية. النهارده الثلاث يا عم محمد 23 3 2023. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله. وكيل عجلك زي بيتفاوضوا على البيع والشراء 29,000. عجل خشن، عجل حلو، بسم الله ما شاء الله. خلي فيه مقدره بقى، خلي فيه مقدره بقى. هو مش راضي على 29 و200، 29200 مش راضي يبيع. بسم الله ما شاء الله. والله ما عاد بيع وشرا ساق واحد على الطريق، ساق واحد. ما شاء الله 29200. الله يرزقها. لا ما شاء الله، هو عاوز 29500، عاوز فيه 29500. بسم الله ما شاء الله. الله يرزقك يا ما عم. شاء الله. الله يرزقك. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله تبارك الله. من داخل أرضية سوق المحلة بمحافظة الغربية. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. عجلين برضو اهو، عجلين بقر. بسم الله ما شاء الله. ان شاء الله يعملوا برضو 500 كيلو، اتنين يعملوا 500 ما شاء الله. عجلين حلوين، بالصلاة على النبي. بسم الله ما شاء الله. شوف كده. بسم الله ما شاء الله، برضه بيبيعوا ويشتروا فيه. بسم الله ما شاء الله، الاثنين دول بسم الله ما شاء الله يعملوا 500 كيلو، 550. الصلاة على النبي. السلام عليكم يا معلم. يعملوا كام الاثنين دول؟ عاملين 58000، 58000 الاثنين، وبيقول هم ب 62000، يعني بيخسروا معاه 4000. هم عاملين له 58000، هو عايز فيهم 62000. برضه عجل اهو، بسم الله ما شاء الله، صاحبه عايز 32000 فيه. بسم الله ما شاء الله، برضه فيه 270 280 كيلو لحمه، عايم زي ما هو كده على رجله ما شاء الله. صاحبه عايز فيه 32000. بسم الله ما شاء الله، بيشتروا فيه برضه. السلام عليكم يا معلم، بيشتروا بكام فيه؟ حبيبي الله يكرمك. بيقولوا كلام بس في الفاضي. كام يعني؟ بيقولوا في 27. 27. انت عايز فيه كام؟ عايز في 30. 30 السيجا ان شاء الله. يعمل له كام قايم كده زي ما هو، كام كيلو كده؟ باذن الله 330. ما شاء الله، الله يرزقك يا رب ان شاء الله. قول لنا رقم تليفونك كده. خليه لك. ماشي. بسم الله ما شاء الله، من داخل ارضية سوق المحلة بمحافظة الغربية. بسم الله ما شاء الله تبارك الله. 010 010 90 90 5 9 5 9 3 4 6 2 3 4 6 2. بسم الله ما شاء الله. المعلم هذا في سيد غاز معلم محمد ابو عامر. اهلا وسهلا يا ريس. حماد ابراهيم ابو عامر. من منين؟ سيد غازي. حلافي سيد غازي. اهلا وسهلا. بسم الله ما شاء الله، ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله يا جماعة، من داخل ارضية سوق المحلة. ما تنسوناش باللايك والاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس عشان يوصلكم كل جديد. يا احلى متابعين في الدنيا، قناة اغنام ومواشي كفر الشيخ والغربية، بنقدم لكم النهارده تقرير شامل من سوق المحلة. بسم الله ما شاء الله، العجول الانية والعجول اللحم، ما شاء الله تبارك الله.